انا نهضر على الشباب هذو، الدراري الصغار هذو تما كي يخرجوا لبرا ما كاش وين يلعبوا، ما عندهم jardin مليح، ما عندهم salle sport، ما عندهم والو، ما عندهم ni stade، ما عندهم والو. امكانيات عندنا مخصوصة بزاف. ونقولوا الدراري الصغار هذو طالعين دوكا ما كاش وين يفوتوا وقتهم، يخرجوا من المسيد الغبار طينه، يروحوا للدار يبدلوا ست بدلات سبع بدلات في النهار. دوك يما ولا باباه ما كاش، كان اللي يخلص 15 في الشهر، كيفاش راح يعيش ولاد؟ هذه ماشي بلاد، هذه بلاد الحقره، العدالة ما كاش، الحقره قايمة بزاف صوالح كاع، lycée ما كاش، خدمة ما كاش، avenir ما كاش، كان نهضروا ما على بالناش ما تفراش، كان نبداو نحكوا ما تفراش، رجال ما كاش، الحق ما كاش، واش نقول نبداو نحكوا، كان نبداو نحكوا البلاد ما كاش. كاين بلديه تاورقا راهي فوقنا هنايا تبع البومرداس، راك فاهم؟ رئيس المجلس تاعها البلدي كي دخل الشهر الاولاني 707 logements، راك فاهم؟ دخل لقى كاين lycée، كاين طرقوان، كاين كلش، يخايلها تمشي. ذراع بن خده رئيس مجلس الشعبي البلدي تاعها دخل لقى الطرقوان، لقى الماء، لقى كلش، يخايلها تمشي، راك فاهم؟ وحنا الناس هذو جرينا الولاية، جرينا الاخر باه عندنا وثائق تاع الصح بلي مشينا على البرنامج هذا تاع ال plan هذا تاعهم، mais ما لا حياة لمن تنادي. القراية ولات بال pistolet، وليد فلان يديروا له هاك، واحد فلان نروح ليه. انا وليدي en personne عطاو له livret جديد، قرا cinquième année، عطاو له livret جديد وليد، من بعد نحوه له لوليدي، عطاوه لوليد فلان وعطاو له livret مقطع. جا وليدي للدار يبكي، كي جا يبكي قلت واش بيك؟ قال لي livret جديد نحالي لي عطاه لوليد فلان، وانا هاولك شو واش ما ندري. رحت لتما كاع même القراية راهي بال pistolet، الا كنت وليد فلان اللهم بارك، ما وليد زوالي كرازيك. ماشي معيشة كاع رانا عايشين. اولا نهضروا على maison jeunes هذه، كان خدموها وحبسوها، اي مركوبه كاع، لو كان تدخل داخل ما تفهم فيها والو، لا tapis لا والو، لا salle sport لا والو. واش نقولوا لهم؟ الا هداهم ربي يجوا يخزرونا شوية، كاش ما يخدموا، كاش ما يهديهم ربي. لا طريق لا l'assainissement، يجوا يخدموا l'assainissement تعاود طرطق، يجوا يخدموا تياوات يعاودوا يطرطقوا. حنايا ديما عندنا ال défaut في سيدي نعمان هذه، ما بغاش ترفد بها سيدي نعمان، ما لقيناش الحل سيدي نعمان هذه. ماذا بهم يخزروا من الفوق ويسمعوا لنا الكلام رانا نهضروا، ماشي في الفراغ اللي نروحوا. le problème ما روح نغاشي على غورس تفن ولا شيء، لا روح نغلق la mairie، c'est ça ال problème. l'APC سيدي نعمان ثورة ال problème كي نسعى la maison jeunes الرانت صديفات bureau ال Croissant-Rouge الهلال الاحمر، ولاش الفايدة كون كل jamais ولا شو الا نوك. l'APC ثاقي، la commune ثمقرم ثاقي، parce que نهضر مدني la commune سيدي نعمان ماشي زيكت لا تمشطح ميت ولا الله يبارك électricité ولاش 7 heures 8 heures du soir صح électricité، زعما توصل la nuit، زعما 2 heures 3 heures du temps ايفردان ولاش، les trottoirs ولاش، امان الغاز ville ولاش 2014 ولا 2004 اي ولاش. حنا نقولوا ال maire هذا ولا مش قادر على المسؤولية هذه يوخرها من البلدية هذه، راه البلدية راهي ماهوش قادر عليها، عنده عامين ما دار حتى حاجة، من نهار جا لهنا ما شفنا والو. ها هو واش نقولوا كاع الطريق عندها 20 سنة داروا لها قدروا شهر حفروها كاع، جيت تفوت من هنايا من الطريق الواد خير منها. les jeunes هنا ملي ينوضوا قاعدين برك، ما كان la maison jeunes، ما كان polyclinique هذا، ما كان والو، ما كان والو. شو هذه البلدية هذه الاخرى في الولاية تاع تيزي وزو كاع ما كانش ال maire اللي جا في البلدية هذه وخدم. ال maire هنا في سيدي نعمان ما خدم حتى حاجة في سيدي نعمان، ما عندنا لا éclairage اخزر la preuve éclairage ما سعيناش كي حنا كي نداس. الطريق تاع l'école كاع طيونات، طيح شتا لا تروح ب les bottes تروح l'école، ما كان والو. جينا غلقنا la mairie، كاين بزاف حوايج هنا في سيدي نعمان ما خدمهمش. راه يقول لك غير كاين ال projet واجد، ال projet خرج، بعثتو مديتو لفلان لفلان l'entrepreneur فلان، روح عند l'entrepreneur يقول لك ما كاش ما كاش. يرحم باباك الطينه، طيح شوية شتا طراب، تولي شوية سخانه الغبار، éclairage في الليل ما كاش، طريق ما كاش، الماء ما كاش، électricité شوية شتا ما كاش، électricité ما كاش. كاين بزاف المعاناة، ما كاش سكنه، لا les logements راهم يقدر يقول لك الطرب ما كاش. Voilà الميرابو، la daïra تاع ميرابو ما يمدوش لهنايا، يقول لك حنا نمدوا لهنايا برك la commune تاعنا، وهنايا ما كاش الطريق. كاين الطريق هذه اللي يدوا ولادهم الصباح من هنايا في الشتاء حتى يبوها فوق كتفو، يبا وليدو فوق كتفو، يلبس les bottes تاع حتى للركبه باش يقطع يدي وليدو يروح يقرا ليه هكذا، يروح يقرا ليه. والدشور ما نهضروش، الدشور يعني كارثة قد هكذا، تسمى كارثة هنايا وكارثة 50% 100% الفوق. غلقوها الطريق تاع الحرشه، راهم كاين السكون تمايا، obligé تخدم الطريق هذه. والو الطريق هذيك تخرجك تروح حتى لمقر، تروح لبومهاله، تخرجك كل بلاصة الطريق هذه. Voilà تخرجك لوين هو الطريق هذا، وكاين واد اذا قلها قنطرة سمعت اذا تنخدم من حقهم تنغرق البلدية. رانا في 2014، الناس تحوس تهرب من الجبل la ville، حنايا داونا من la ville للجبل. معليش غير يخدموا لنا كان طرقان مليح. وال maire راك تشوف هو عنده طوموبيل، يخرج يروح لدارو في طوموبيل، يروح لوين يحب، وحنا ولادنا راك تشوف كيفاه. انت تبعث وليدك يقرا لازم كل نهار تبدل له، تروح تخدم ولا تعس ولادك يقرا ولا واش راح دير هكذا؟ تبعثو نقي الصباح، العشية يولي لك الدار موسخ كاع. stade ballon تاعنا ما كاش، خمام البالون ما كاش، infirmière ما كاش. تروح تريكلامي واش تلقى؟ تلقى زوج عساسه عند الباب، يقول لك ما كاش ال maire. تدقى معاهم ولاد بلادك، ما تقدر دير والو، صافي تعاود تخرج وتولي. الطريق ملي تخرج الصباح وانت لداخل الطينه حتى تولي للدار العشية. تسمى حنا نخدموا برا وموالينا لداخل الدار نهار كامل يسيقوا. تروح demander سكنه يقول لك ما كاش تراب هنا في سيدي نعمان. معليش ما كاش تراب، حنا عندنا التراب في الجبل، حبينا نهربوا للجبل نسكنوا في الجبل، بصح طريق ما عندناش. الشني ما يعقبش الطريق اللي عندنا نعقبوا فيها حنايا، التراكتور ما يعقبش فيها. ولاش الاستقلال؟ قالت لا الاستقلال 62، ولاش الاستقلال 62؟ اما ولا كرندو بينا الاستقلال mais من كونين كرد ولاش الاستقلال؟ ام كنت ولا كاكي ولاش الاستقلال؟ وزراعة ما إلا c'est ال ministère ناسي لا ولاية ينتواحقر ناسي البلد هاكي. الوقت اللي رانا فيه كلش غالي، دوك الدراري الصغار راهم عايشين متمرميد، ما كاش اللي عايش مليح. Des fois تلقاك طفل صغير l'angoisse يجي يقول لك كرهت من الدنيا هذه، اللي تقصر يقول لك كرهت من الدنيا هذه. البلاد ولات هكذا يعلقوا يدوا déjà السياسيين في التلفزة والخبراء قال لك المستقبل تاع البلاد هكذا، هم يعلقوا راهم يدوا، احنا ماهوش يسمعونا، احنا راهم يحقرون. احنا l'hydraulique سرقت 20 مليار، l'hydraulique سرقت 20 مليار في دينار، راك فاهم؟ La SONEDE كيف راكيه على ظهري راك تشوفوني، شوفوا ها على ظهري les fuites، على ظهري الساق على ظهري، ومن بعد ما كاش، ما كان والو، ما كان والو. انا دوك هكذا مش على وجه ربي دوك ندير استقالة تاعي. والو ما كان عندنا directeur، ما عندنا شيوخ تاع l'école، كلش راهو هكا parce que ما كاش اللي يحاسبهم، ما راهش تخزر، ما راهش تجي الدولة تحاسبهم. لو كان يجوا ما يعرفهمش ولا غير يحكموهم grand délai، حق ربي غير grand délai. كون كاين الحكومة تاع الصح ما كاش، ما كاش. باقي كيف انا على تحقر لي وليدان عشان ما عنديش، هذا عنده دراهم، هذا عنده دراهم، obligé الا كان بوريكو يولي c'est pas كيف. حنا ولادنا صافي، حنا صافي ولادنا ما عندناش. قبض وليدك روح شيلو المال روح يرعاو خلاص، ما خلاص. حنا من هنا 20 سنة انا نضرب الباله في الواد، نضرب الباله في الواد ولا غير 20 سنة او مع هذا هاوك صاحبي 20 ans على الزوج تاع اللي نهبطوا باش نجيبوا الخبزة تاع ولادنا، ولا غير 20 سنة. ومن نهار اللي الاخر ولات شغل politique. ما راناش نكذبوا، انا نهضروا الحقيقة، la vérité قدام الناس. سمعت؟ ايه هكذا.